اول حاجة تجي في بالي هي la nature بالحق، خاطر السويد بلاد مزيانه برشا. ثاني حاجة تجي في بالي ال discipline، انه نقول le produit c'est sûr باش يكون حاجة de haute qualité، خاطر السويد ما تنجمش تقدم ال beauté الا بطريقة مزيانه برشا وطريقه stricte و disciplinée برشا، اللي خليني حتى كي جربت les produits Oriflame نعرف شنو معناها qualité de produit ونعرف شنو معناها نستعمل في des produits ينافسوا ماركات عالميه. خليني شيخه على الاخر ب les produits Oriflame. donc نتصور ال beauté مع Oriflame ولا مع ال beauté à la façon suédoise باش تكون في برشا حاجات، في ال produit، باش تكون في l'opportunité اللي بالحق تخليك مرتاح، تخليك ينقص عليك stress انه عندك des charges ومش برشا حاجات. ال beauté زاده باش تكون في ال relation مع العباد، خاطر بالحق Oriflame عرفتني على برشا عباد محلاهم من تونس ومن خارج تونس، خليتني ناس معناها عباد ايجابيين، كل يوم تصبح على des statuts نتاع positivité، على عباد فرحانه، عباد شيخه. donc نتصور Oriflame عطاتنا beauté اكثر منها في les produits، في الجو الكل اللي نعيشو فيه مع Oriflame.